بنت كورية موجودة في مصر سياحة قررت تبقى موجودة جوه حواري مصر وتسأل على اي تي ام عشان تطمع اللي قدامها، مش تسأل على محل كشري او تسأل على محل فول وطعمية. ما دام فيها اي تي ام يبقى فيها فلوس وتغيير عملة، فأول حاجة هتيجي في بالك مشهد عم تمام لما غير الدولار لأحمد حلمي ب 2 جنيه. خلاص اغير لك او بدل ما يتنصب عليك. I go ATM. You get him? Yeah. Come. Here. أول ما سمع اي تي ام قال لها تعالي هنا على طول علشان يبدأ بقى الاستغلال، بقى ياخدها في الفسحاية في الجبلاية في الوسعاية أي حاجة. Ah. One is pharmacy Like this. like this. Another three. Ah, okay. Okay. This. تمام، الانجليش بتاعك كويس جدا وقدرت توصل المعلومة وهي كده فهمت. شكرا. Right? After 20 meters. Ah, okay. No. Come come. شكرا. بعد ما فهمت بالانجليش البسيط بتاعه برضه بيقول لها تعالي معايا، انت ناوي على ايه؟ خلاص اغير لك او بدل ما يتنصب عليك. شكرا. From where? Korea. Where? Korea. Oh, nice to meet you. Nice to meet you too. لطيف انت باسئلتك اللطيفه دي. في الافلام والمسلسلات اللي زيك بعد ما بيسال السؤالين العاديين دول بيطلع 3 فقاقيع كده من دماغه، واحده فيها قلب، واحده فيها سندي وانت مأنججها، والثالثه فيها الباسبور الكوري. What's your name? Cindy. Cindy. What's your name? Shadi. Shari. Yeah. بعيد عن انك ناوي تستغلها والسؤال اللي انت سالته لها ده اسمك ايه واسمك ايه، ده سؤال طبيعي جدا، ولكن اللي زيك في الافلام والمسلسلات بقى بيجيبوه بيحلم دلوقتي وبتطلع فقاعه كده كبيره من دماغه فيها دولارات وعربيات وجردات. Nice to meet you. Nice to meet you too. Welcome anytime. شكرا. شكرا. learn Arabic. Yes. Yeah, good. عجباني ضحكتك وثقتك في نفسك وانت فاهم ان هي ماشيه معاك ومش خايفه منك وفاهم هي عايزه تقول لك ايه. This pharmacy? Ah, that one. Pharmacy. Ah, okay. Okay? Okay, okay. ده بقى هيجي الموتوسيكل اللي مظبط معاه عشان يخطفها، او عربيه معديه كده بالصدفه فيها واحد سكران علشان يخبطها. شكرا. شكرا. Ah, okay. قام وهي ماشيه وراه كده والموضوع ماشي بمنتهى السلاسه، مفيش اي اكشن. This man is like blue jacket. Ah, okay. I see. I see. I see. متعودين بعد ما بيشرح ويشاور بيقول لها قام، فالمره دي بقى يقول لها تعالي اسحب لك انا. Yeah, I see. I see. Yeah. Okay. This man is ATM. Ah, okay. شكرا. Nice to meet you. Nice to meet you too. شكرا. باي باي. كده انت هتمشي كده بمنتهى البساطه يا شادي؟ So kind here people. Cannot believe. They always try to help. Need to learn this. ادي يا عم عماله تشكر فيك وفينا وفي كل الشعب المصري بسبب التصرف الجميل الايجابي والرساله الجميله اللي انت وصلتها ودخلت قلوبنا. بس قولي بكام الدولار؟ ب 2 جنيه. يا فنانين وممثلين مصر، رسالتي ليكم النهارده مش مجرد كلام عادي، دي صرخه طالعه من قلب كل مواطن مصري خايف على بلده. الفن ده قوه كبيره، والكلمه اللي بتطلع منكم عليها مسؤوليه ضخمه لما بتقدموا اعمال بتشوه شكل بلدنا الحلو، زي ما شفنا في افلام ومسلسلات كتير طلعت مصر بصوره وحشه ومظلمه. انتوا مش بس بتاثروا على نفسيتنا، انتوا بتهدوا بشكل مباشر السياحه بتاعتنا واقتصادنا ومستقبل عيالنا، والاخطر من كل ده انكم بتخلوا شبابنا يفقدوا اي امل في البلد دي، بتخلوهم يصدقوا ان واقع مصر فعلا مظلم زي الصورة اللي بتعرضوها، وخلتوهم مش قادرين يفرقوا ما بين الواقع ووحي خيال المخرج والمؤلف. انا واحد وبحاول بكل طاقتي وبفيديوهات بسيطة بحاول اوصل الصورة الحقيقية الايجابية للشارع المصري، بس هل ده يعقل ان مجهودي البسيط ده يقدر يقف قدام الكم الهائل للانتاج الضخم اللي بيطلع صورة غلط عن بلدنا للعالم كله؟ مصر مش كلها مشاكل ولا حاجات وحشة، مصر دي تاريخ وحضارة وكرم واصالة، وشوارعها مليانة حياة وطاقة ايجابية محتاجة تتنقل صح عشان احنا نتشاف صح. يا جماعة الرسالة بسيطة، كفايه تشويه في صورتنا، استخدموا فنكم العظيم ده في دعم بلدكم، خلوا اعمالكم تبين جمال مصر الطبيعي والحقيقي، الخير اللي في اهلها الطيبين اللي دايما بتقدموا عكسه في افلامكم ومسلسلاتكم.